شوفوا متابعينا الاعزاء، احنا هسه بالامارات ابو ظبي. شوفوا هاي الحركه الحلوه ذات تمشي على الكورنيش، واشوف لك شيء كلش حلو. يهتمون بالطبيعه هنا، عاطينا نافوره بنص الشارع للحيوانات حتى يشربون منها. لان هناك جو كلش حار. حاليا احنا لابسين شورتات، شهر الواحد المفروض برد، هي حاره. هنا هاي حاطينها لاجل الحيوانات البريه. العافيه عليكم.